حاجات تانية كمان عشان نظبط الأوسسبراخة زي اللي تسيها. اللي تسيها يا إما بننطقها شين، يا إما بننطقها خ، يا إما بننطقها زي كيف. إمتى بننطقها كده وإمتى بننطقها كده وإمتى كده؟ تعالوا نشوف 3 أمثلة. بوخ، زكس، بيشا. ليه اتنطقت هنا خ وليه هنا كيف وليه هنا شين؟ أول حاجة بننطقها خ في الكلمة قبلها حرف من الحروف دول، الآ أو الأو أو الأو، وهنا اللي تسيها جه قبلها الأو. تمام. تاني حاجة هنا اتنطقت كاف. ليه اتنطقت كاف؟ تنطق كاف لما يجي بعدها حرف الاس، واي حاجه غير كده بتتنطق شين. يعني ايه؟ يعني لو ما جاش الكلمه اللي عندي ما جاش قبلها حرف من الحروف دول او ما جاش بعدها الاس يبقى تتنطق شين. زي الكلمه دي، هل الكلمه دي اللي تسيها جه قبلها حرف من الحروف اللي هم ال3 دول؟ لا. طيب جه بعدها الاس؟ لا برضه، يبقى تتنطق شين. طب هنا الكلمه اللي هي زكس، ناخد بالنا ان الاس هنا اتنطقت ست، الاس اتنطقت اكنها ست. طب ليه؟ بيقولك ان لما الاس يجي بعدها حرف متحرك تنطق ست. طب ايه كمان من قواعد النطق المهمة؟ ان اللي تسيها لو جه قبلها اس تنطق شين. زي ايه؟ زي دويتش. يبقى المقطع اللي هو الاس تسيها بيتنطق شين. الاس بي بيتنطق شب. زي ايه؟ زي شبورت. والمقطع اللي هو الاس تي بيتنطق شت. زي ايه؟ زي شتول. شتول. والاس بي شب زي شبورت. مش سبورت بقى زي الانجليش، لا، شبورت. والبي ها بتتنطق اف زي فوتو اللي هي برضو زي في الانجليش. والاي جي لو جت في اخر الكلمة تنطق شين. زي ايه؟ زي غش تش. كو او تنطق كيف. زي ايه؟ زي كيفارج. بعد كده حرف الار يا اما بنطق غين يا اما بنطق اه. زي ايه؟ زي دي غوزة. نطقنا الار غين، الار في اخر الكلمة زي مثلا كلا. ما قلتش كلاغ، لا كلا. لما الار بتيجي في اخر الكلمة بتنطق اه في اخر الكلمة. الدي تي المقطع ده لو جم مع بعض في اخر الكلمة زي شطت. هل انا نطقت الدي؟ لا، نطقتها دي تي على طول. يبقى الدي تي نطقتها تي. شطت. حرف الها لا ينطق لو بعد حرف متحرك او بين حرفين متحركين. زي ايه؟ زي زين او جين. من الاخطاء الشائعة ان الناس بتنطقها زيهن وجيهن. لا، هنا الهاء لا تنطق زين وجين. Die Köchin öffnen. Das Feuer 9. Der Fuchs 6. Das Wachs, der Lachs. Die Höhle, der Löffel. Das Glück, das Müsli, die Brüder. Der Rutsch, klatschen. Europa, die Leute, der Freund. Singen, sehen, der Sand, auf. Die Freude, teuer, der Kreuz. Der König, die Möhre, der Löwe. Deutsch, tschüss, Tschechien. Aufmerksam, einsam, selbst. Die Einkäufe äußern, die Mäuse. Bäume, die Häuser, dir Träume. Der Läufer, häufig, das Häuschen. Müde, die Tür, der Frühling.